السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم طريقه كيفاش كنبداو اربعة الغرزات حصيره. كما كتشوفوا معايا البنات، هنايا عندي الجلابه غادي ندير فيها الحصيرة والشبكة ديال المعلم زهير مع البرشمان ديالها. ان شاء الله غنشارك معكم كلشي بال détail ديالها. بسم الله على بركة الله. هنا غنبداو ربعه الغرزات، بعدا كن غنخدموا حصيره فيها 7 سنتيم، ومن بعد غنخدموا الشبكة فيها 10 سنتيم. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو. هنايا هبرت 9 سنتيم اللي كنخلي في الفتحة ديال الجلابه. هنا عندي الفتحة تاع الجلابه، غادي نعبر 9 سنتيم باش نخليها. بسم الله. كما كتشوفوا معايا البنات، ها هي 9 سنتيم. هنايا كندخلوا ليبره شوف كندخلوا اليبره في الثوب، كنجيو الجهة الاخرى اللي مقابله معاها كنعبروا باش كنجيبو قد قد باش كيجيونا نفس العبار. كما كتشوفوا معايا البنات كنعبروهم. من بعد كنشدو في هاد الجهة الاخرى اللي مقابله معاها، كنشدو ندخلو اليبره في الثوب باش كنقابلو معاها. هنايا كنخليو واحد الخويط باش كنعمرو فيه 4 ديال الغرزات كما كتشوفوا معايا البنات. هنايا بسم الله، ها هي وحده، ها هي جوج، ها الثالثة، ها الرابعة. هنايا خدمنا 4 ديال الغرزات. هنايا غادي نضربو في الثوب. غادي نحاولوا نخدموا هاد 4 الغرزات، غادي نرجعوا فيهم. هيا عندي الاولى، الثانية، هيا الثالثة، ها الرابعة. الا بغيتو ديروا كثر راه كديروا كثر، الا بغيتو ديروا كثر من 4 الغرزات كديروا كثر من 4 الغرزات. هيا الرابعة، في الاول راه كيكونوا هاد الغرزات صعابين باش كتخدموا فيهم، من بعد راه كتيسروا. صافي البنات، هنايا بعد ما خدمت 4 الغرزات غادي نثبت باش غادي نبدا الخدمة ديالي. هاد الثوب شوية قاصح ديال المليفه، مليفه قاصحة البنات. هادي غادي نضربو في الثوب. دائما البنات كيكون الحرير ديالنا داير بحال هكا، كنضربو في الثوب، كندخلو الابره من وسط الحرير البنات. شفتوا البنات، دائما الحرير كيكون داير والبرا كندخلوها من الوسط كما كتشوفوا معايا البنات. كنخدموا الغرزه الاولى، دائما الحرير كيكون داير، الحرير كيكون دائري، وكندخلوا الابره كندخلوها من الوسط. هي الثانية، الثالثة، هي الرابعة البنات. هما 4 الغرزات دابا اللي عندي، غادي نرجع فيهم ثاني. كنضربوا في الثوب، كنخدموا الاولى، الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة، الغرزه الرابعة. كنعاودو نضربو ثاني في الثوب، كنخدموا الغرزه الاولى. دائما البنات كيكون الحرير ضعيف. شوفوا معايا البنات، انا كنحاول نخدم معكم غير بشوية باش حتى اللي ما كتعرفش الغرزه كيفاش دير ليها ولا الحرير كتخربق فيه. ها انتوا البنات راه كنديروا الحرير بحال هكذا، كندخلوا الابره من الوسط ديال الحرير كما كتشوفوا معايا البنات، من الوسط كنطلعوا مزيان، كنزيروا هاد اليد كنزيروا بها، وهاد اليد كنطلعوا بها الحرير الفوق. كنعاودوا نضربوا في الغرزه ديال الثالثة، كنطلعوا. شوفوا البنات كنطلعوا بها هاد اليد وهذه كنزيروا بها. شوف هذيك كنشد بها، هي الرابعة. غنحاول نخدم معكم ثاني مرة. هنايا كنضربوا في الثوب، نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا. كنضربوا في الثوب، كنضرب في الغرزه الاولى، ها هي الغرزه الاولى. هي الثانية، الثالثة، ها الرابعة. شفتوا البنات؟ هنايا عندي 4 ديال الغرزات. هنا قربت لكم الكاميرا غير باش يبان لكم. كنعاود نضرب تاني في الثوب، كنخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الثالثة، ها الرابعة. هنايا عندي 4 ديال الغرزات، ها هما خدمتهم معاكم، وريتكم غير البداية كيفاش كنبداو 4 ديال الغرزات. ان شاء الله هنايا راه غنخدم فيها الجلابه هذه، غنخدم فيها الحصيرة ديال 7 سنتيم، وغادي نخدم فيها البرشمان، الشبكة ديال المعلم زهير والبرشمان. ان شاء الله ملي نوصل للشبكه تاع البرشمان راه غادي نشارك معكم الشبكة، وغنشارك معكم حتى البرشمان حتى هواية الطريقة ديالو بكل سهولة. يعني انا كنحاول نبسط لكم في الفيديوهات ديالي، كنحاول نشرح لكم بشوية بشوية باش تفهموا. بالنسبة اللي ما كتعرفش تخدم، يلا غادي تشد البرا اول مرة غادي تعرف كيفاش دير الحرير، كيفاش تضرب الغرزه في الثوب. يعني كنحاول نشرح لكم هادشي كامل. كنتمنى البنات يعجبكم الفيديوهات ديالي، يعجبوكم ويكونوا مفيدين. ما تنساوش البنات الا عجبوكم الفيديوهات ديروا لي abonner وديروا لي like للفيديوهات. وشكرا البنات، والله يسهل على اي وحده كتمنى تعلم الصنعة، الله يسهل على اي صنعه كتبغي غير الصبر، وان شاء الله غادي تتعلمي مع المدة ان شاء الله.